فيا لاهيا في غمرة الجهل والهوى صريعا على فرش الردى يتقلب. تأمل هداك الله ما ثم وانتبه، فهذا شراب القوم حقا يركب. وتركيبه في هذه الدار إن تفت فليس له بعد المنية مطلب. فيا عجبا من معرض عن حياته وعن حظه العالي ويلهو ويلعب. ولو علم المحروم أي بضاعة أضاع لأمسى قلبه يتلهب. فإن كان لا يدري فتلك مصيبة، وإن كان يدري فالمصيبة أعظم. بلى سودري حين ينكشف الغطاء ويصبح مسلوبا ينوح ويندب. وتعجب ممن باع شيئا بدون ما يساوي بلا علم وأمرك أعجب. لأنك قد بعت الحياة وطيبها بلذة حلم عن قليل سيذهب. فهلا عكست الأمر إن كنت حازما، ولكن أضعت الحزم والحكم يغلب. تصد وتنأى عن حبيبك دائما، فأين عن الأحباب ويحك تذهب. ستعلم يوم الحشر أي تجارة أضعت إذا تلك الموازين تنصب.